هوليا خدي هاد. أمي بترجاكي أمي، لا تعطيها ابني، بترجاكي اتركي لي إياه. هوليا اعملي مثل ما اتفقنا، خدي على السيارة وما تخلي حدا يشوفك، أنا رح ألحقك فورا. أمي أعطيني ابني، لا تاخذوا مني، ما رح أعيش بدونه. أعطيني ابني، لا تاخذيه. تفضلي امسكي. بنت غبية، أنا عم ربي وأنتي عبارة عن اتركي شعري، اتركي شعري يا غبية. ما بسمح لك تعيدي هالكلمة بنوب. إذا بتحكي كلمة واحدة عني أو عن ابني بدي أقتلك بإيدي، عم تفهمي ولا عم تفهمي؟ شو شايفة القتل سهل يعني؟ اتركي شعري، اتركي. تفضلي هلا بورجيكي قديش القتل سهل. بدك تشوفي؟ إذا بتحكي كلمة واحدة عني أو عن ابني بدي أذبحك وما رح أسأل على شيء أبداً، فهمانة؟ جلسوم شو هاد؟ شو عم تعملي؟ اتركيها، اتركيها يلا، بعدي، هاتي لشوف. شو انتو جنيتوا يعني؟ ولك شبكي ما ضل عندك عقل؟ طلعي فيني، هالشي اللي صار ما بدي اياه ينعاد. انتو التنتين سمعتوا شو قلت؟ ممنوع هيك شي يصير مرة تانية بيناتكن. يلا هاتي الحليب، وانتي يا بنت تعالي معي. سكري الباب. اسمعي يا بنت، إذا بتفكري تطولي لسانك على بنتي مرة تانية رح أقلعه من محله وقت، عم تفهمي وليك؟ امبارح ما كنتي موجودة، كيف كبرتي بهالسرعة؟ بس أنا بعرف وقفك عند حدك. اسمعي وليك صفية، بدك تتعاملي معي منيح، وإلا بكلمة وحدة مني نامق بينزلك لسابع أرض ورح تفتحي عيونك وأنتي بالزبالة. ليش عم تقولي لي هذا الحكي لإلي؟ ليش ما بتقولي لبنتك الفلتانة؟ أصلاً أنتي ما عرفتي تربيها منيح، وإذا رجعتي زعجتيني أنا رح أحكي مع نامق بيك. ادخلي على غرفتك يا بنت، ادخلي. وطيتي راسي.